اهلا بكل المتابعين، معاكم نايم. النهارده هعمل لكم مشروب الخروب تحفه ان شاء الله. اول ما تجربيه هيعجبك جدا في رمضان. 2 كوب خروب مجروش، 2 كوب سكر، 2 لتر ميه مغليه. اول حاجه هنكرمل السكر عشان نحطه على الخروب. بنحطهم في حله من غير ميه، من غير اي حاجه خالص. بنوطي النار. الحله دي ضروري تبقى ستانلس ستيل طبعا زي ما شفناه في الفيديو بتاع الفشار المكرمل. دلوقتي الكراميل استوى خلاص، نبتدي بقى نحط الخروب. احنا شغالين على نار هاديه جدا، بنقلبهم في بعض. ده هيبقى احلى خروب هتشربيه في حياتك. عارفه الخروب بتاع اسكندريه؟ هو ده خروب اسكندريه. طبعا ما بنسيبوش كتير عشان الكراميل ما يتحرقش. هنجيب الميه اللي انا قلت لك عليها دي مغليه، وانت بتحطي بشويش خالص عشان اوقف كرمله السكر. وبعد كده على النار الهاديه برضو هنفك كل السكر المكلكع ده، وهوريهولك بعد ما يفك. دلوقتي السكر بتاعه داب خالص، مفيش اي حاجه، حتى المعلقه الخشب بصي مفيش اي سكر مكلكع، مفيش اي حاجه. كده الخروب برد. هنبتدي بقى نصفيه. خلي بالك وانت بتصفيه ضروري المصفى تبقى ضيقه. نحطه بقى في الشفشه. انا كده عملت لك مشروب الخروب بكل تفاصيله. من فضلك بعد ما تشوفي الفيديو ده لو عندك اي اقتراحات اكتبيها لي تحت في الاقتراحات. ما تنسيش تعملي لي لايك وسبسكرايب وشير عشان الفيديو ده ناس كتير قوي تشوفه. واشوفك الفيديو الجاي. باي باي.